بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. سبحانك يا رب رب السماوات والأرض، سبحانك يا رب. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. الله افتح عليك، الله أكبر. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة. الله وإليه ترجعون. نعم، الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. طيبين، الله عابدين، ما شاء الله، جعل الله منهم.
سبحان رب السماوات والأرض سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. ما شاء الله، والله العظيم حلاوة. اللهم زيدك، ما شاء الله، طراوة وحلاوة. اللهم زيدك. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الله أكبر. طيبين، ما شاء الله، جميل. الله الله، اذكر الله. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. الله أكبر، سبحانه. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق. الله يفتح عليك. إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. الله يفتح عليك، اللهم يفتح عليك، ما شاء الله. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله تكبير. الله الله، فيقولون الله. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. ما شاء الله، مميز. فأنا يؤفكون. فأنا يؤفكون. وقيل هو
سبحانك يا رب. وقيل يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون. الله ما شاء الله، افتح عليك. الله الله الله، اللهم زيدك. ما شاء الله. وقيل له يا رب الله. وقيل له يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف ما شاء الله، أحسنتم وزينتم. ما شاء الله. يحفظكم، يسلمكم الله، بارك الله فيكم، زادكم الله علما وعملا وفنا. وقيل له يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون. الله. نعم نعم. الله. فاصفح عنهم وقل سلام. وفقنا يا رب. الله وفقنا الله. فسوف تعلمون. فسوف تعلمون بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين. الله ما شاء الله. جميل جميل. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. نعم. الله. إنا كنا منذرين فيها يفرق
حكيم سبحانه ما شاء الله. أمرا من عندنا الله. إنا كنا مرسلين رحمة من ربك الله. إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو. الله. تكبير. لا إله إلا الله. وحدوا. لا إله إلا الله. يحيي ويميت. نعم نعم جميل زينت. يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. الله. الله ربنا. يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ما شاء الله. جزاك الله.